Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bonjour à toutes et bonjour à tous. Aujourd'hui, Inch'Allah, on va expliquer comment décrire une personne. النهارده إن شاء الله هنشرح إزاي إن أنا أوصف شخص soit d'un point physique soit d'un point moral، سواء كان من الناحية الجسدية أو الفورم بتاعته أو من الناحية الأخلاقية أو المعنوية بتاعته. طب تعالى كده معايا لما نيجي نتكلم عن une personne أو pour décrire une personne. اول حاجه ببص عليها مين؟ الفيزاج بتاعه. ببص الاقي ان انا لازم اوصف ليزيو العينين والفورم بتاعت الوش بتاعته او الفيزاج بتاعه، هل هو رون او اوفال بيضاوي او كاري. ça veut dire quoi carré؟ مربع. ça veut dire quoi carré؟ مربع. طيب يبقى انا لما اجي ابص عليه ابص مثلا برضو على الني، الانف، على البوش، على الشيفو. désolé il n'y a pas de cheveux. على الشيفو بتاعه، زي مثلا لما اجي ابص على وليكن مثلا محمد صلاح اللي ان جوار اللي دي شيفو وهكذا. يعني لما نيجي نتكلم عن حد اول حاجه ببص عليها او اول حاجه لما اجي اقول لك اوصف لي ان بيرسون او اوصف لي الشخص ده، مستحيل تقول لي رجليه، مستحيل تقول لي لا دراعاته مش عارف مالها، ايديه مش عارف ايه، القصص دي كلها لا. احنا بنتكلم عن الفيزاج اللي انا بتعامل مع الفص بتاع الشخص ده او البيرسون دي. يبقى انا لازم اجيب من ناحيه الفيزاج اللي هو سواء كان شكل الفيزاج بتاعه، الفورم بتاعت الفيزاج، او اللون بتاع الجسد بتاعه، الكولور بتاعه، او من ناحيه الشيفو الشعر، او من ناحيه الايه الليزيو العينين، او الني او البوش. tout ça on appelle la description physique، بنسميه ايه؟ الوصف الجسدي. طب تعالى كده معايا، عندنا deux verbes، il y a deux verbes qu'il faut utiliser avec ces adjectifs-là. لازم عندي يكون فعلين معروفين جدا pour tout le monde، بالنسبة للناس كلها. c'est quel verbe؟ ايه هما الفيربات دي؟ عندي verbe être وعندي verbe avoir. عندي verbe être وverbe ايه؟ avoir. avoir دايما toujours ça vient avec les parties du corps. دايما بيجي مع أعضاء مين؟ الجسم، اللي هي كانت مثلا الفيزاج، les yeux، le nez، la bouche، les cheveux وهكذا. les cheveux وهكذا. طيب بالنسبة للبوان مورال ça vient tous avec verbe ايه؟ avec verbe être. كلها لازم تيجي مع verbe مين؟ être. طب تعالى نمسك الايه؟ البوان فيزيك الاول. تعالى نتكلم عن البوان فيزيك. هبص ان انا الاقي عندي les cheveux. نبدأ بالشيفو. طب معلش ما عندوش شيفو، on dit ايه؟ شوف. on dit شوف زي مين؟ تعالى كده بلاش انا الله يبارك لك، خليك معايا بقى زي مين؟ تمام مفيش مشكله هنجيله دلوقتي. طيب نعدي نبص نلاقي ان الشيفو، واحد عنده شيفو لون او واحد عندها الشيفو لون طويل، واحد تاني عنده الشيفو كور قصير، واحد تاني الشيفو بتاعه لونه من ناحيه بقى الكولور، هلاقي ان الشيفو يا اما نوار يا اما مارون يا اما بلون يا اما يا اما ايه؟ اخر حاجه جري اللي هو شعره رمادي. دي الناس ايه؟ تلاقي الناس الكبيره او شعره بدا ايه؟ يبقى رمادي. ده بنسميه لي كولور دي شيفو، الوان الايه؟ الشعر. يبقى انا هوصف الشعر من ناحيه اللون ومن ناحيه المقاس بتاع الطي بتاعه، الحجم بتاعه. طيب لما اجي اتكلم على ليزيو العينين، هبص الاقي ان انا لازم اقول ليزيو يا اما جران يا اما بيتي. بيتي كوم كي؟ كوم لي شينوا، زي مين؟ زي الصينيين. طب تعالى كده معايا، خلي بالك لما اجي اتكلم من ناحيه الكولور بتاعه الليزيو العينين، هبص الاقي ان انا عندي ليزيو بلو، ليزيو نوار، ليزيو مارون، ليزيو فير، ازرق واسود وايه؟ وبني وايه تاني؟ وفير اللي يعني خضراء. تمام. ده بالنسبه من ناحيه الليزيو. يبقى بتكلم عن الكولور وبتكلم عن التاي، الحجم بتاعها. طيب لما اجي اتكلم عن البوش، بتكلم عنه من ناحيه الايه؟ جراند او بيتي. جراند او بيتيت، كبير ولا صغير. لما باجي اتكلم عن الني، برضه بتكلم عن الني من حيث الايه؟ التايب، الحجم بتاعها. ما ينفعش اقول لك ده مناخيره سودا ووشه ابيض، هو مش دبدوب اهو. يبقى ايه؟
يبقى احنا في الحاله دي لازم ان انا ايه اتكلم عن الحجم، لان هي بتبقى مندرجه تحت لون الايه الجسم بصفه عامه. طب لما اجي اقول لك ده الواد ده ابيض، ده الواد ده اسود، ده الواد ده لونه قمحي، اون دي بلون، بلان، بلون، بلان، او بلوند، برين، يا اما ابيض او اشقر، يا اما ايه بيضاء او شقراء، او قمحاوي او قمحاويه، وهكذا. بالنسبه للني بتكلم عليها من حيث الحجم، انا عندي 3 احجام للني اللي هم مين؟ جران كبير، بيتي صغير، زي مين؟ تمام ماشي. وعندي بوانتي، بوانتي ça veut dire quoi بوانتي؟ مدببه، مدببه. يبقى انا لما باجي اتكلم مع البارتي دو كور لازم استخدم فيرب مين؟ افوار، لازم استخدم فيرب افوار. طب تعالى كده معايا لما نيجي نتكلم مثلا، لما نيجي نوصف ان بيرسون، قبل ما نروح لهنا خليك معايا الاول في البوان ايه؟ في البوان مورال، في الاعضاء الايه اللي هي في الادجكتيف مورال، الصفات الايه المعنويه. تعالى كده معايا الاقي معايا سوسيابل اجتماعي، تيميد خجول، وهكذا. وليكن مثلا سوريان مبتسم، رومانتيك، انتليجون ذكي، تمام. لا مش ده ذكي يعني تمام. يا اما ممكن اقول ستوبيد غبي، وهكذا. يبقى tous ces adjectifs là ce sont des adjectifs moraux اللي انا ما اقدرش ان انا اشوفها، لازم اتعامل مع الشخص عشان خاطر ان انا ايه احسها واقدر احكم عليه، هل هو ذكي او غبي، هل هو سوسيابل او تيميد، هل هو بافار، ça veut dire quoi بافار؟ il parle beaucoup وهكذا. tout ça on dit ايه بافار، تمام. زي مين؟ بلاش، ما علينا، اركن ده دي. طب بور ديكرير ان بيرسون، عشان اوصف شخص لازم اوصفه ايه؟ صح. يبقى لازم يكون عندي حاجتين، لكل لي بوين فيزيك اي لي بوين مورال. الايه؟ الجانب الايه؟ الجانب الشكل او الفورم بتاعته، والجانب المورال اللي هي الاخلاقيه او الناحيه الايه؟ المعنويه بتاعته. طب تعال كده بور ديكرير ان بيرسون، تعال عايزين نوصف شخص، تمام. بور ديكرير ان بيرسون عشان نوصف شخص، تمام. معانا دلوقتي شخص، تمام. امشي يلا يا دي امشي، بقول لك امشي. لا مش ده سيبك من ده خالص، ده ما يتوصفش، خليه على جنب. طب بور ديكرير ان بيرسون مين؟ تعالى كده. سي مين؟ سي محمد صلاح. Ça veut dire quoi Mohamed Salah? Mohamed Salah, c'est un joueur de football. Alors, c'est un footballeur qui joue pour l'équipe Liverpool. بيلعب فين؟ في ليفربول. طب تعال نوصف محمد صلاح كده. خلاص بقى محمد امشي. لما نيجي نوصف محمد صلاح هنوصف الناحيه الجسديه، الفورم بتاعته الاول، الناحيه الفيزيك. Après, on va décrire la point ايه مورال، هنشرح الناحيه الايه المعنويه من عنده او الاخلاقيه. لما نيجي نتكلم من الناحيه الفيزيك بتاعته هلاقي ان انا لما اجي اتكلم عن محمد صلاح il est long، ده هو طويل، immense ورشيق، long immense طويل ورشيق، تمام. il est un joueur او un footballeur، ده هو لاعب كره قدم. طبعا دي مالهاش دعوه بس احنا بنجيبها كده في المعنى يعني. qu'est-ce qu'il a؟ il a les cheveux، ده ناس، il a les cheveux خليك معاه هو، il a les cheveux ايه؟ longs، شعره ايه؟ طويل. et frisé، ça veut dire quoi frisé؟ مجعد، اللي انتوا بتسموه ايه؟ كيرلي، بنقول عليه ايه؟ كيرلي، شعره ايه؟ مجعد، تمام؟ il a des yeux grand، il a des yeux grands، عينيه ايه؟ خضراء، عينيه ايه؟ كبيرة، et noir وسوداء. il a un petit nez، وعنده ودن بتاع مناخير ايه؟ صغيرة. il a une bouche petit، أو il a une petite bouche، il a une petite bouche، هو عنده بق ايه؟ صغير. il a le visage ovale، il a le visage ovale، وشه ايه؟ مدور ولا بيضاوي؟ بيضاوي، وشه بيضاوي. طب إلي بلان ولا ايه؟ ولا نوار ولا بلون؟ هو اشقر ولا قمحاوي ولا
ولا اسود؟ نو، الي ايه؟ الي بلان، الي ايه؟ بلان، الي بلان. تمام؟ يبقى ده لما اجي اوصف مين؟ محمد صلاح. اتفقنا؟ من الناحيه الايه؟ الجسديه. طب لما اجي اوصفه من الناحيه المعنويه، تعالى كده معايا يا ابني، بقول لك امشي امشي. الله، امشي يا. طيب لما اجي اوصف محمد صلاح من الناحيه من الناحيه الايه؟ المورال، من البوان مورال، ممكن اقول الي سوسيابل، الي ادورابل او ايمابل، الي توجور سوريان، ده هو دايما مبتسم. الي انتليجون، ده هو ذكي جدا، والا ما كانش وصل للي هو فيه، لازم يكون لاعب ذكي. الي ايمابل، الي سوسيابل، الي انتليجون، وهكذا. تو سا اون ابيلي لا ديسكريبسيون مورال دي بيرسون. يبقى انا كده وصفت الشخص من الناحيه الجسديه ومن الناحيه الايه؟ الاخلاقيه او المعنويه. تمام؟ طيب لما اجي اقول لك ازاي انت بقى توصف لشخص سو كو فوز الي فير ا لا ميزون، انت اعمل الكلام ده بنفسك. essayez de choisir n'importe quelle personne ou n'importe quel personnage que vous aimez، اللي انت بتحبها، اختار الشخصيه اللي بتحبها وحاول ان انت تعمل ديسكريبسيون، وان فا ديسكوتي سا اون كلاس ان شاء الله. تمام؟ اشوفكم على خير. يا بقول لك امشي. الله، امشي يا. اشوفكم على خير. اورفوار، مع الف سلامه.